عسلامة، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. مرحبا بكم احلى متابعين، مرحبا معانا. اليوم كما تشوفوا فيا قاعد في الدار، مانيش باش نهزكم معايا نستكشفوا مكان جديد ولا مدينة جديدة ولا نعملوا vlog. اليوم باش نعملوا réaction، اما ال réaction متاعنا باش يكون على محطة المترو في الجزائر. المحطة هذيا الحق شفت فيديوهات عليها في ال social media. انا صدقوني واحد من الناس، المحطة متاع الجزائر متاع المترو فاجأتني على الاخر. علاش فاجأتني؟ ما كنتش نتصور اللي في الجزائر بالمحطة بالنظام هذاك، بالنظافة هذيك، انها تكون كاينها محطة في دولة اوروبية. ونبداو الفيديو متاعنا وال réaction متاعنا على محطة المترو في الجزائر الشقيقة. donc هذه هي المحطة كما تشوفوا، وتوا باش ندخلوا المحطة من برا. حلوة، مترو انفاق، مترو انفاق. اوه، شوفوا الدروج، شوفوا كيفاش الدروج اللي نقولوا احنا السلالم الكهربائية. شوفوا ها دروج كهربائي، والله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، حلوة نظيفة تحت الارض، مترو انفاق منظمة. اكتشاف الجزائر يا سيدي. شو ها يعني طابق اخر، شوف قديش من طابق، توا نزلنا طابق وهذا طابق اخر، والسلالم الكهربائية موجودة في كل محطة. فما هاكم كيما تشوفوا اللي نزل السيد، سلالم كهربائية ولا العادية. شوفوا هذيك اللي تعدي تاخذ منها التذاكر متاعك، هذيك اللي تعدي منها، هاو كيما السيد هنا. شوفوا كيفاش فيها اللغات الكل، الاسبانية، الالمانية، الايطالية، الانجليزية، الفرنسية. ما تطور يا سيدي في الجزائر، والله كيما نقول لكم كيما ايطاليا وكيما فرنسا كيما المدن الاوروبية، راي كيما تركيا زاد. شوف كيف اي، وكل واحد هذايا بالضبط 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 يا جماعة كيما فرنسا، والله العظيم كيما فرنسا. تخلص التذكرة متاعك تعديها، والا عندك الاشتراك، بالاشتراك تعدي. شو كيما فرنسا بالضبط، كيما فرنسا بالضبط، تبعدش عليها. شوفوا كيفاش المترو، المحطات كيفاش وكل منظمة. اللي عجبني فيها زادة يا جماعة نظيفة نظيفة نظيفة، والله نظيفة. والتعليمات شوفوا كيفاش الخروج منها كل شيء منظمة، عاملين متاع الإشارات ومتاع كل شيء. شوفوا حاجة متاع الفضلات زادة كيف كيف منظمة، كيما محطة باريس. ما صدقوني محطة باريس حتى في إيطاليا تتشبه لها. نشوفوا كيفاش متاع انه يعطيكم الوقت متاع قديش يجي المترو كل قديش. منظمة منظمة، اسمها المعدومين، هذي محطة المعدومين. عجبتني انا يا جماعة شخصيا، صدقوني والله العظيم. هاو المترو، هاو المترو، هاو المترو. شوفوا المترو محليه، ها مترو الانفاق متاع الجزائر، والله مزيان مزيان يا جماعة. انا تفاجأت، انا توا خوكم وسيم متفاجئ بالجزائر بالمترو. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي تكون هكا في البرنامج نتاعي ونزور الجزائر ونمشي نصور vlog في المحطة والمترو ونركب فيه ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي. ما ومكيف bien sûr، مكيف ظاهر، مكيف منظم مزيان من داخل المترو مزيان. شوفوا كيفاش المحطات كيفاه وما شاء الله، معناها ال circuit متاعو كبيرة. شوفوا كيفاش الكرونات في كل بلاصة. خليفة أبو خالف، محطة خليفة أبو خالف منظم وفارغ فارغ فارغ، أكيد يمكن أوقات معبية أوقات فارغ، لكن انبهار. شو المحطات الكلهم كيف كيف. تونسي ينبهر بمحطة الجزائر يا جماعة. ايوي ايوي تخطي. روعة روعة، ساحة الشهداء أكيد. donc هذا المترو. روعة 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 روعة. اهم حاجة انهم مستحفظين عليه. اهم حاجة يا جماعة راهي النظام، خاطر هذوما المواصلات وكل راهو مكسب للشعب ومكسب لينا. كيما نقولوا ديما لازم نستحفظ عليهم ولازم لا نمسخوهم لحتى شيء، خاطر كيما انا نستعملهم غيري يستعملهم، هذاك انت الكل، معناها كل هذا ملك عام. عجبتني المحطة متاع الجزائر. هذه هي تونسي ينبهر بمحطات الجزائر. صدقوني هاي نقول لكم حاجة، أحسن من دول أوروبية، هاي أحسن من دول أوروبية، النظام اللي فيه ونظاف. هذه الجزائر الشقيقة، هذه الجزائر الشقيقة يا جماعة. ومازالت في تطور أكيد، الجزائر مازالت في تطور، وإن شاء الله يا ربي البلدان العربية الكل ديما من أحسن للأحسن. شوفوا هنا كيفاش فما هذايا الساحة في المحطة عاملينها معرض، هذايا عاملينها معرض، هاكم يبيعوا في الحاجات الأشياء التقليدية، منتجات تقليدية. شوفوا القفة، كل شيء تقليدي ظاهر، معرض حلوة. النحاس فما كل شيء، فما كل شيء، البارفان، فما الجلد، هاكم تشوفوا اشياء من الجلد، برشا حاجات. ها ونظيفة نظيفة ما تلقاش. انا توا هاني نتفرج في الفيديو معاكم ونعمل في ال réaction، ما شفت حتى وسخة. جزائريين قولوا لي. هاي دبوز، هاي دبوز. وهنا يوفى ال vlog متاعنا يا جماعة. ان شاء الله يا ربي عجبتكم الجزائر ومحطة مترو الانفاق الجزائر، وان شاء الله يا ربي انبهرتوا زاد انتم تكونوا كيفي، على خاطر انا اول مرة نكتشف اللي الجزائر عندها محطة متاع مترو انفاق، معناها المترو متاعها هكا بالجمال هذايا، بالنظافة، بالنظام هذا، بالكبر، وخاصة انها بالحق تنافس على الاخر دول اوروبية وحتى خير منها. انا نقول برافو على المترو الانفاق هذايا، خاصة انه كيفاش الشعب مستحفظ عليه، كيفاش انه الشعب واعي على الاخر، كيفاش انه الشعب بالحق عاطي قيمة للحاجة ذيك، خاطر ملك عام والناس الكل تستعمل فيها. ان شاء الله يا رب يعجبكم ال vlog، ان شاء الله يا رب يعجبكم الفيديو وال réaction. ما تنساوش يا جماعة الاشتراك في القناة، تفعيل الجرس ونشر القناة. يعطيكم الصحة على المتابعة. bye.